السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي. كل جمعة وانتم طيبين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. الراعي الرسمي للشتاء هي دي الأكلة بتاعة الشتاء، تعرفي بيها الشتاء أول ما يجي المحشي الكرنب قدامك على طول. احنا المرة دي هنعمله بطريقة مختلفة. أنا عملت على القناة المحشي بأشكال كتير جدا، بس يمكن انتوا تحضروا أول مرة تحضروا معايا عمايل المحشي. المرة دي أنا عملته مرة باللحمة الصحيحة، ومرة عملته باللحمة المفرومة، ومرة عملته معمر زي الرز المعمر. واللي ما شافوش أنا هنزله تاني اللي هو زي طريقة الرز المعمر. المرة دي بقى أنا عملته بالكفتة أو بدواير الكفتة. هنشوف إزاي إحنا عملناه مع بعض. طريقة سهلة وبسيطة خالص وجميل جدا. أنا من ساعة ما جربت عمايل المحشي في قلب الطواجن وفي قلب الفرن ما عدتش بعمله في حلال خالص، لأن طعم الطاجن الفخار دوت وتسوية الفرن في المحشي حاجة تانية خالص. انسي بتاع الحلة نهائي، وانسي الطعم بتاع سوي الحلة. كنت الأول بعمله في الحلة عادي على البوتاجاز من فوق، بس من ساعة ما بدأت أعمله سواء صينية كبيرة أو طواجن زي دي ما عدتش بعمل أي نوع محشي إلا في قلب الفرن من جوه. طعمه بيبقى لذيذ وخطير، والدنيا كلها تجارب، وجربوا بنفسكم وانتوا هتحكموا بنفسكم في فرق في الطعم ولا لا. طبعا هو أنا اللي عمل لي المونتاج اساسا هو عاد الحته دي مرتين. انا معرفش ليه، هو معجب بالمحشي تقريبا او اتبسط من المحشي فقال لك اعيد المنظر مرتين. ده كده وانا بجهزه لدخوله الفرن. انما طبعا احنا هنبدأ من الاول خالص، ومن اول ما جبنا الكرومبة بتاعتنا. وهتشوفوا الكرومبة دلوقتي انا بسلقها ازاي او بقطعها ازاي. مش بقعد اوضب ولا حاجة ورق الكرنب، لا، انا بخرطه وهو ني على طول، وبيتحط في قلب الحلة يتسلق بمنتهى السهولة. يا دوب بس يدبل كده واروح مطلعه على طول في المصفى. مش بسيبه يغلي في قلب المية بالكمون بالملح، لا خالص، وبحط له حبة سكر كمان. بصوا الكرنبة بتاعتي كرنبة جميلة كده ومهوية وجميلة قوي. بصوا انا بخرطها ازاي، بعرضها، يعني احطها وتبقى بالعرض قدامي، اخرطها على 3 اقسام، والتلات اقسام أو بالطول بقى اعملهم برضو 3 اقسام. بصوا بتطلع بقى الورق جميل ازاي، ما بيتهدرش منها اي حاجة خالص خالص، غير حبة عروق صغيرين قوي بيطلعوا كده. في الاخر انت بتشيليهم ترميهم كده بايدك، ولا بتقعدي توضبي ولا تعملي، هو بيطلع معاكي مرصوص وجميل كده واخر جمال. وورقة كل ورقة والتانية قد بعض. انا جبت حلتي اللي بعمل فيها التخديعه بتاعه المحشي، حطيت في قلبها معلقه سمنه، وحطيت حبه زيت، وبعدين نزلت عليهم بمعلقه ليا متسيحه. وهنا معايا اكتر من نص كيلو بصل ببصلايه، يعني اكتر من نص كيلو ببصلايه واحده. ببتدي ادبل البصل خفيف جدا، مش بحمره زي ما بعمل اي حاجه، برضو مش بسيبه يحمر، لان تحميره الجامد بيغير طعم اي حاجه. دايما بحب اعمل انا صلصة المحشي او الطماطم بتاعة المحشي. انا مش بصفيها بالمصفى بصراحة، لا، باخدها زي ما هي كده. بسيب بقى الطماطم تتسبك مع روحها بقى مع البصل، وببتدي اعمل الكفتة بتاعتي. هو كان معايا ربع كيلو لحمة مفرومة، مفيش غيره خالص. مش هعمل محشي يعني، لا هعمل محشي طالما عندي شوربة حلوة ومتشالة. هعمل محشي وهعمله كمان بالحتة اللحمة الصغيرة دي. انا قلت اغير واعملها كفتة عادية جدا زي اللي بنعملها، بس بدون بيضة، يعني شلت البيضة بس منها. كل اللي حطيت حبة بقدونس مفرومين، وبصلاية صغيرة مفرومة، وحطيت حبة بقسماط، معلقة نشا واحدة، وحطيت مع نص معلقة بيكنج باودر، ونص معلقة سكر، وملح وفلفل وتوم باودر وبصل باودر بس، وبعجنها في قلب بعضها. بس خلاص على كده خلصت معايا انا الكفتة اللي هتتحط. جبت الرز بتاعي، طبعا انا بحب اغسله على بيد وافرده في قلب الصينيه، اسيبه ينشف لتاني يوم، ماخدوش في ساعتها وهو مغسول خالص، بحبه ناشف. خضرتي بقى معموله اهيت، طبعا هي شبت وبقدونس وكزبره.
على بعض هُم ال3 بس بازوّد البقدونس شوية عن بقية الخضرة، ونزلت بالصلصة بتاعتي اللي أنا عملتها تخديعة. بُصّوا ورق الكرنب بقى مرصوص إزاي، هتلاقوه كلّه قد بعضه، مش باقعد أنا أقطّع بقى وأرُص وأقص بالمقص أو بالسكينة أو الكلام ده، لأ خلاص هو اتخرّط خلاص. جِبت الطواجن بتاعتي وعملت حلقات بطاطس بصل في الأرضية، دي الأرضية بتاعة هتبقى وِش الطاجن. دي بتحمي لي أولًا الكفتة إنها تتلسع، وفي نفس الوقت بتدّي طعم رهيب، رهيب، رهيب للمحشي. طبعًا الرز بتاعي أنا حطيت عليه الصلصة، وحطيت عليه ملح وفلفل وبهارات وكزبرة وكمون، وباحط عليه حبة نعناع ناشفين، بيبقى جميل جدًا بالخلطة بتاعته جدًا. وآدي الكفتة بتاعتي أهيّة، أنا يعني عملتها مش كفتة، كفتة لأ، عملتها دوريات كده زي الهمبرجر، تبقى أرضية الطاجن، ودسمها طبعًا اللي فيها هينزل في قلب المحشي، وفيها برضه الشوربة طبعًا. بُصّوا الورق وأنا بألفه، طبعًا أنا باخد الأخضر أحطه تحت خالص. عملت ال3 طواجن أهُمّة، وعملت على وشّهم كل واحد فلفلة وطماطماية محشية وبصلاية محشية، لإن أنا عندي ابني الصغير شوية بيحب الطماطم وبيحب البصل المحشي، وبيدّي برضه ريحة وطعم للمحشي في منتهى الجمال. حبّة الشوربة أنا بادوّب فيهم معلقة صلصة، وباحط معلقة سمنة بلدي كبيرة على وش الطاجن، وبابتدي أسقي المحشي بتاعي، ألفّه بالفويل وأدخّله الفرن، بيقعد في الفرن بالضبط، بالضبط ساعة بالدقيقة. طالما ما الشوربة سخنة باسيبه فوق زي ما هو واولّع عليه الفرن واقفل الفرن ساعة كاملة. بعد الساعة باكشف الفويل وآخد واحدة منها على الطرف كده وأشوفها، بالاقيه استوى خلاص، باروح طافية وسايباه شوية في الفرن، يشرب بقى من بعضه كده خلاص ويفضل دافي لغاية ميعاد الأكل. أطلّعه على طول وأروح قلباه في أي طبق يكون أكبر شوية من الطاجن، يطلع في منتهى الجمال. وهتشوفوه معايا دلوقتي وهو طالع أهوّة. بُصّوا بعد ما استوى بقى وجماله، بيقعد ساعة بالضبط في الفرن أهو، بنار الفرن زي ما بيقولوا، ملهلب خالص، يطلع في منتهى الجمال. والكفتة هتطلع في منتهى الجمال هي كمان، تطلع محمّرة وطعم البصل بقى رائع. ولادي بياخدوا حلقات البصل دي والله يحطوها مع المحشي وياكلوها. نسيت أقول لكم إن أنا باحط في خلطة المحشي مع الرز معلقة توم مهروسة نيّة، بتعمل ريحة رهيبة. إحنا بنسميها في بلدنا في المنصورة بنسميها مرتة، جميلة جدًا، جدًا، جدًا. جرّبوها ومش هتندموا والله أبدًا، ريحة التوم مع البصل جميلة جدًا. وآدي الكفتة. يا رب يكون عجبكم الفيديو، عجبكم المحشي بتاعي محشي الكرنب، وهينزل لكم غيره وغيره وغيره طول الشتا إن شاء الله، هنعمله بأشكال وألوان كتيرة. ويا رب يكون عجبكم الفيديو، اللي يعجبه الفيديو بقى ما يستخسرش اللايك فيه، ولا يستخسر إنه يدخل قناة المسك ويشترك فيها لو هي فعلًا بتفيده أو عاجباه قناة المسك. أتشرف بوجودكم كلكم حبايبي وكلكم بتنوروني، وربنا يخليكم ليّا دايمًا وما اتحرمش منكم، وتكبروا معايا وتكبر قناتي معاكم وبيكم إن شاء الله بإذن الله، وكل جمعة وأنتم طيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.